السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع حمى البحر الأبيض المتوسط. الحمى دي بتصيب عدد كبير من الناس في بلادنا. الحمى دي موجودة في الشعوب اللي حوالين البحر الأبيض المتوسط، زي الأرمن، زي الأتراك، اليهود، العرب، الإيطاليين، اليونانيين، القبرصة. كل الشعوب دي بنسبة 1 شخص مصاب لكل 200 شخص سليم. يعني إذن الحمى البحر الأبيض المتوسط دي منتشرة جدا. هي فعلا منتشرة بنسبة كبيرة في المناطق بتاعتنا، وهي عادة ذكور أكتر من الإناث. يعني الذكور عددهم مرتين عدد الإناث. نحب نلفت النظر ان هذه الحمى بتبقى موجودة عادة من عمر 5 سنين ل15 سنة. دي بنكتشفها في هذا السن، لكن ممكن تيجي قبل سن ال5 سنين وممكن تيجي بعد سن ال15 سنة. يعني ممكن نلاقي ناس عندها حمى البحر الأبيض المتوسط سن 30 سنة، سن 35 سنة، سن 40 سنة، لكن طبعا دي حالات نادرة. طيب بالنسبة للناس دهيت، هو ايه سبب المرض؟ المرض ده عبارة عن مرض وراثي مناعي. يعني الشخص ده عنده عيب في الجينات بتاعته، وهذا العيب او الطفرة الجينية اللي بتحصل دهيت دي ليها صفة متنحية. يعني مش شرط الآباء أو الأجداد بتكون تعاني من هذا المرض، لأن دي ممكن تيجي من الجدود، ولكن مش كل الأجيال بتعاني منها. هذا المرض نتيجة عيب أو طفرة في جين معين. الجين ده على كروموسوم معين. الجين ده احنا بنسميه MEFV، وهذا الجين هو اللي بيتحكم في بروتين معين اسمه البيرين، والبروتين ده هو اللي بيتحكم في السيطرة على الالتهابات. لما بيكون في خلل في هذا الجين بيطلع بروتين معيب. يعني البيرين اللي طالع لا يستطيع ان هو يتحكم في الالتهابات، وبالتالي بتحصل النوبات المتكررة في هذا المرض. طيب بالنسبة لهذا المرض، ايه هي الأعراض؟ الأعراض هي عبارة عن نوبات متكررة من الألم الشديد. عادة بتبقى في البطن بنسبة 95%، لكن ممكن تبقى في الصدر، ممكن تبقى في القلب، ممكن تبقى في المفاصل. الأعراض دي بتبقى مصحوبة بأعراض تانية غير الألم. يعني ممكن يكون الشخص ده عنده ارتفاع في درجة الحرارة، ممكن الشخص ده من الألم الشديد ما يقدرش يتحرك من الألم اللي في بطنه. لو جه في الصدر ممكن يكون مش قادر ياخد نفسه. لو جه في القلب المريض يشعر بأن هو هيموت أو مش قادر يعني يتحمل هذا الألم. ولو جت في المفاصل المريض مش قادر يتحرك من وجع المفاصل. ممكن تيجي في مفصل الكاحل أو مفصل الفخذ أو مفصل الركبتين. طيب ايضا ممكن تيجي في الخصيتين. نحب نعرف ايه هي الاماكن اللي بتصيب البطن او الصدر او القلب. هي بتصيب عادة الاغشية المبطنة. يعني المرض ده بيصيب الغشاء البريتوني المغطي للامعاء، والغشاء البلوري المغطي للرئة، والغشاء الطموري المغطي للقلب، والغشاء المغطي للخصيتين اللي هي التونيكا فاجيناليس. لحتى ايضا ممكن يصيب الاغشيه السحائيه اللي بتغطي المخ. طيب بالنسبه لهذا المرض، احنا عرفنا ان هو التهاب متكرر عباره عن نوبات الشخص بيعاني منها. وفي نفس الوقت هي بتقعد فترات معاه، ممكن تقعد ساعات، ممكن تقعد ايام،
وهي بتروح عادة بالمسكنات، وفي بعض الأحيان بتروح من نفسها. طيب، بالنسبة لهذا المرض، نحب نلفت النظر ان الجين اللي بيتوارث ده ممكن يكون متجانس وغير متجانس، وده اللي احنا بنكتشفه في لما نيجي نعمل تشخيص للمرض. طب ازاي احنا بنشخص حالة المريض؟ اولا بنعرف التاريخ المرضي والتاريخ العائلي، بنشوف الاباء عندهم هذا المرض ولا لا، الجدود، الاقارب، وبنفهم بالظبط ايه الحالة المرضية اللي بتيجي للمريض. بنعرف هل المريض ده عنده نوبات متكررة من هذا المرض ولا لا، وبتيجي امتى وبتروح ازاي. ايضا من ضمن التشخيص بنعمل تحاليل، بنلاقي ان كرات الدم البيضاء عالية، بنلاقي السي رياكتيف بروتين عالي، سرعة الترسيب بنلاقيها عالية، ولكن دي بتتشابه مع حالات كتير. لكن بنعمل الاختبار اللي هو الجيني، بيتبين لينا اذا كان هذا الشخص عنده حمى البحر الابيض المتوسط ولا لا، واذا كان من النوع اللي هو الجين المتجانس او الجين الغير متجانس. لو من المتجانس دي بتقعد فترة طويلة في عند الشخص، والاعراض بتبقى قوية. اما الغير متجانس فبتقعد فترة قليلة عند الشخص، وفي نفس الوقت قوة او حدة الحالة بتبقى قليلة. طيب، بالنسبة ايضا بنعمل حاجة اختبار اسمه السيرم اميلويد، ده بنعمله كل 6 شهور او كل سنة عشان نقيس مدى التشمع اللي موجود عند هذا الشخص. طبعا ده برضك اختبار مهم، لازم ان احنا نتابع بيه الحالة. وايضا بنعمل وظائف كلى للناس اللي هي عندها الحالة، على اساس ان احنا نتابع الكلى بتاعت هذا الشخص. طيب، بالنسبة للعلاج بتاع هذا المريض، بنديله كولشيسين، والجرعة بتاعته من نص قرص، يعني من نص ملي جرام حتى 2 ملي جرام، وبعض الأحيان بنزيد عن 2 ملي جرام. الناس اللي هم المليانين بنديهم ممكن 6 أقراص يوميا، يعني في حدود 3 ملي جرام. طبعا ده الدكتور هو اللي بيحدد الجرعة المناسبة لكل مريض، لكن معظم الحالات من نص ملي جرام ل 2 ملي جرام. طيب، في بعض الحالات لا تستجيب للكولشيسين، بنديها في دوايين ممتازين نسميها أدوية بيولوجية. واحد اسمه أنا كنرا، والتاني اسمه كانا كينيوماب. الاتنين محققين نتائج ممتازة ولكن غاليين شوية. طب كم نسبة الحالات اللي هي بيفشل فيها الكولشيسين؟ حوالي 5%. نلاحظ ان الكولشيسين بيجيب نتائج ممتازة مع 65%، بيقلل الحدة بتاعة الألم، وفي نفس الوقت بيقلل الفترات بتاعة النوبات، وبيقلل التشمع. 35% او 30% من الحالات دهيت بيجي لهم الاعراض على خفيف. 5% ما بيتحسنوش على الكولشيسين، وبنضطر ندي الادويه البيولوجيه. طيب، بالنسبه لهذا المرض مع الاسف الشديد من صعوبه التشخيص بتاعته، لانه ساعات بيجي في الاطفال الصغيرين، يعني اقل كمان من 5 سنين، وبعض الأحيان الأطباء بيتلخبطوا فيه، وممكن يعمل عمليات زي مثلا التهاب الزايدة ويشيل الزايدة، أو التهاب المرارة ونشيل المرارة، وهو المريض ما عندوش الحاجات دي، ده هو عنده حمى البحر الأبيض المتوسط. في بعض الأحيان أيضا السيدات بيبقوا حوامل، هل نستمر على الكولشيسين ولا لا؟ أيوة، نستمر على الكولشيسين، وده طبعا متروك لمتابعة الطبيب، هو اللي بيقرر امتى يستمر وامتى يتوقف. في بعض الأحيان الكولشيسين بيعمل آثار جانبية زي مغص وإسهال. في هذه الحالة بنوقف الكولشيسين،
وبنبتدي ندي للمريض مرة أخرى بالتدريج. طيب بالنسبة في بعض الأدوية ممنوع إن احنا نديها لهذا المريض، زي إيه؟ زي الدلتيازيم، زي الإريثروميسين، زي الكيتوكينازول. الأدوية دي هي يعني الكيتوكينازول ده بيعالج الفطريات، الإريثروميسين ده مضاد حيوي، الدلتيازيم ده مرض للضغط. طبعا الدكتور بيبقى واخد باله وما بيديش هذه الأدوية في حالات حمى البحر الأبيض المتوسط. أيضا الجريب فروت مش من المستحب إن احنا نشربه مع حمى البحر الأبيض المتوسط. نلاحظ أيضا إن المريض ده في بعض الأحيان التشمع اللي بيحصل لو احنا ما خدناش الكولشيسين ده ممكن يأثر على الكبد، ممكن يؤثر على الكلى ويعمل فشل كلوي، وطبعا دي من المضاعفات. ممكن يؤثر على القلب ويعمل هبوط في عضلة القلب. فلازم ان احنا نستمر على الكولشيسين مدى الحياة، لان ده بيقلل التشمع والمضاعفات بتاعة المرض. النقطة التانية كمان اللي احب الفت النظر ليها، اللي احنا لازم نراعي ان هذا المريض محتاج دعم نفسي، لانه لما بيكون طالب ما بيقدرش يروح المدرسة بانتظام، او لما يكون موظف او عامل ما بيقدرش يروح شغله بانتظام، وبالتالي واجب ان احنا نعمل دعم نفسي لهؤلاء المرضى. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.